يسر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها أن يقدم لكم هذه المادة. في المسجد لاحظوا معي محمد في المسجد، ثم أضفت معتكفا. لاحظوا معي المبتدأ والخبر محمد وفي المسجد، أخبرت عن محمد بأنه ماذا؟ في المسجد. معتكفا هذه من الجملة، نعم من الجملة بحول الله، والنداء كما تعلمون من أوسع الأبواب على الإطلاق، يعني وجودا في كتاب الله تعالى وفي كلامه. شوفوا يا أخوان، تأمل العلماء كلام العرب في النداء، فوجدوا أن العرب تقول له، تقول يا عبد الله، وهنا تقول يا محمد. لاحظ هنا أتت العلامة ضمة ولم ترفع، وهنا جاءت فتح. تأملوا فوجدوا أنك تقول يا طالب العلم، يا طالب العلم يا صاحب السيارة، لكن إذا اكتفى بطالب فقط، إذا الأستاذ يا طالب والضابط يا عسكري يا طالب، فإنها تصبح ماذا؟ مضمومة. فتأمل العلماء هذا الحال، قالوا ما عندنا مشكلة بالنسبة لهذا الذي انتصر، فسنقول في إعرابه اللي هو طالب وعبد، سنقول إعرابه منادى ماذا؟ ممتاز، منصوب وهو مضاف، وهذا مضاف إليه. ممتاز، مضاف إليه مجهول. إذا أنت الآن وأنت تنادي تتبع هذه القاعدة، بقيت القاعدة بعض التحريرات. هنا قالوا سنقول منادى مبني في محل ماذا؟ في محل نصب. إذا هو ليس منصوبا، لأنه لو كان منصوبا لظهرت علامة النصب، وإنما هو مبني في محل النصب، ومنها أيضا أضافوا إليها ماذا؟ يا أيها. طيب ممتاز. كيف أفرق الآن؟ لذلك كيف نعرف أيها؟ منادى مبني على الضم في محل ماذا؟ في محل نصب. طيب كيف هو موضوع القاعدة؟ قالوا سهل. الآن المنادى الآن اكتمال الدلالة على المنادى هي بلفظ عبد وحدها ولا بعبد الله؟ بعبد الله. إذا المنادى هل هو مكون من كلمة واحدة ولا من أكثر من كلمة؟ من أكثر من كلمة، سواء كلمتين أو أكثر. فقالوا إذا كان المنادى يعني الذي يتم به معرفة المنادى، قالوا إذا كان المنادى مركبا، سواء كان التركيب عن طريق الإضافة أو كان مطولا بغير الإضافة، كان أقول يا طالبا العلم، يا طالبا العلم، هي مثل يا طالب العلم، فيكون منصوبا. إذا كيف أعرف أن المنادى يكون منصوب وأنصب على كلامي؟ إذا كانت الدلالة عليه أكثر من كلمة واحدة، أو كان الاسم الذي ينادي من الأسماء المركبة، مثل صلاح الدين، مثل عبد الله، مثل عبد الرحمن، إذا ناديت فإنك تنصب بهذا الشيء. إذا كان مكون من كلمة واحدة، فإنك تناديه بالضم إذا كان يضم بهذا الشكل. لكن لو ناديت مثلا مثنى تأتي بعلامة الرفع، أن تريد تنادي اثنين من الطلاب، ماذا تقول؟ يا طالبين ولا طالبات؟ يا طالبات. تأتي العلامة ثم نقول هو مبني في محل ماذا؟ في محل نصب. تريد أن تنادي جمع مسلم، ستقول ماذا؟ نقول يا مسلم ويا مسلمان ويا مسلمون. تأتي بعلامة الرفع والمبني على علامة الرفع في محل ماذا؟ في محل نصب. ممتاز. طيب الآن قد يسألني واحد منكم سؤال، يقول طيب يا أيها الكافرون، المنادى ليس أيها. الآن الدلالة على المنادى هل كلمة واحدة ولا أكثر من كلمة؟ ممتاز. مثل هذه الشبهة يجب أن تثار ويرد عليها. فنقول أبدا، المنادى هو الكافرون،
العربية لا تجيز نداء ما فيه ألف مباشرة، فاستعانوا بندائه لجعل ماذا؟ جعل هنا بديل، فقالوا يا أيها الكافرون. إذا هذه هي عبارة عن ماذا؟ هي عبارة عن وصلة يتوصل بها إلى نداء ما فيه ماذا؟ ما تعتبر هي النفس المطمئنة، فقال يا أيتها النفس المطمئنة. إذا أي وأية هو أتي بها بغرض ماذا؟ بغرض تحسيني، لما في يا الكافرون من القبح، لكن يا أيها الكافرون بشكل مباشر هذا الشيء. لذلك لاحظوا معي إن أي سنعربها يا أيها، سنعرب أي منادى. ما المراد من يا أيها الكافرون؟ لأنها شاملة وعامة، كأن المراد العرب بها يا أي كافر، بمعنى يا كل كافر، يا كل كافر. لذلك تكون بهذا الشكل. طيب ما نرى الكافرون؟ يعني العلماء بعضهم يعربها صفة، ومنهم من يعربها ماذا؟ بدل، ويأتي الحديث عنها إن شاء الله تعالى في قسم التوابع. ممتاز. بقي عندنا شيء واحد نضيفه وينتهي باب النداء كما ترون. لذلك لا بد أن تحكم باب النداء في ذهنك حتى ما تنسى العلم. تبني على هذا القواعد لأنها ينقسم إلى قسمين: هل يدل على المنادى بكلمة واحدة، أو يدل على المنادى بأكثر من كلمة؟ هذا حكم منصوب، وهذا حكم مبني في محل ماذا؟ في محل نصب. إلا في حالة واحدة إذا أردت أن تنادي نداء عاما، بمعنى أن الخطيب الآن على المنبر ويريد أن ينادي أن يعبر غافل عن ذكر الله، فيقول اذكر الله يا غافل. إذا كان الغافل معناته أن عالم واحد من المأمومين بعينه غافل يضيفك، يبغى يدله كل النعاش انك انت. فالغافل هذه نكرة مقصودة. قالوا النكرة المقصودة بمعنى أنه مثلا الضابط له عسكري مخصص هو فلان، يقول يا عسكري. هل يقصد أي عسكري؟ والذي هنا يقصد واحد بعينه. طيب لو وقف الإمام وقال اذكر الله يا غافلا، يفهم من يا غافلا هذا أنها لماذا؟ للجميع. يقولون نكرة غير مقصودة. مثل لو جلس الأستاذ في الطابور الصباحي وقال يا طالبا قف مكانك، هذا يفهم منها السامع أنها للجميع. يا حاجا اصعد الجبل. لذلك العلماء إذا أتوا للتمثيل يقولون كقول الأعمى يا مارا خذ بيدي. لماذا قالوا كقول الأعمى؟ لأن الأعمى لا يقصد واحد بعينه، هو يريد أي شخص، فأتوا كقول الأعمى من أجل إيضاح هذه المسألة، أن تكون النكرة غير مقصودة. فهذا هو المراد بباب المنادى. طبعا لا فرق بين باب المنادى وباب الندبة يا إخوان، إلا أن المنادى هو نداء الأحياء، والندبة هو نداء ماذا؟ نداء الأموات. ونداء الأحياء على سبيل طلب الإجابة، وهنا نداء الأموات على سبيل إظهار ماذا؟ إظهار التفجر. لذلك نداء الأموات سواء الميت أو من قام
والاستغاثة. طبعا عندنا إن شاء الله تعالى مرحلة ثانية يعني سنختم هذه الدورة إن شاء الله تعالى ونبدأ دورة أكثر تخصصا في دراسة هذه الأبواب، بعد أن نختم المهارات الكلية اللي هي مهارات التفكيك والتصنيف إلى آخره. طبعا أنا الآن أعلمكم، قلت لكم في هذه الدورة أضع لك خطة لماذا؟ للقراءة. إذا أنت ستقرأ الأبواب هذه 8 و7 ستقرأها على أنها تبين لك الجملة الفعلية غير الصفر. المراد بالترخيم هو حذف آخر المنادى، ولا زالت موجودة يعني في اتهامها حتى الآن. وأنا سمعت بأذني يعني ما ينادوا محمد، لا يقول يا محمد وانت الله شاهد أيوة، هذا يسمونه ماذا؟ الترخيم، وهو حذف آخر المنادى. لذلك ابن القيس في محلفته يقولها فاطمة باسم فاطمة، يقولها فاطمة مهلا باب هذا التدلل. وورد في بعض القراءات الشاذة أن ورد في قول أهل النار يا مالك ليقضي علينا ربك، قرئت بماذا؟ يا مالك ليقضي علينا ربك. طيب لماذا الترخيم في باب النداء بالذات؟ لأنه كثير ماذا؟ لأنه كثير استعمال. ما بيصير يا محمد، لأنه ما كانوا يتشدقون على الطريقة التي نراها في كلامهم في محاولة تقليد العرب أو تصور كلام العرب في كلامهم. لذلك هم يختصرون، وهي لا زالت موجودة يعني إلى الآن في مناطق واسعة من تهامه، وهو باب الترخيم. هذا باب النداء وهو من أكبر الأبواب كما قلت لكم. سأمسح اللوح وأبدأ إن شاء الله تعالى في شرح باب الاختصاص، ثم شرح باب التحذير، ثم شرح باب الإغراء. والأبواب الأربعة يجمعها شيء واحد، وهو أنها كلها جمل فعلية غير صريحة. لماذا قلنا غير صريحة؟ لأنه لا يصرح فيها بماذا؟ لا يصرح فيها بالفعل، فالفعل فيها محذوف وجوبا، إما لوجود نائب عنه كما في باب النداء، أو لعلة أخرى كما سترون في بقية الأبواب إن شاء الله تعالى. نعم. يعني حذف الفعل سيقتضي حذف ماذا؟ حذف الفاعل. لذلك العلماء يستدلون بهذه اللفتة على أن الفاعل جزء من ماذا؟ من الفعل، لأنه لا بد لكل فعل من فاعل. وهذا دافع عنه أبو البركات الأنباري في كتابه الإنصاف مسائل خلاف كثيرة وفي أسرار عقيدته. طيب خلونا نشوف باب الاختصاص، وهو من أجمل الأبواب على الإطلاق. فرق دكتور بين يا طالبا العلم ويا طالب العلم. أنا نكره غير مقصودة طالبا العلم. لا، هو يا طالب العلم وطالب العلم كلاهما منادى مركب. لاحظ معي متى تكون نكره مقصودة؟ لو قلت يا طالبا نكره، هذه نكره. لكن يا طالب العلم ويا طالب العلم، طالب العلم، الفرق بينهما يقولون هذا مضاف، هذا المركب مضاف لأنه مكون مضاف على مضاف، ويقولون هذا مصطلح
حرف النداء تحذف، وهذا يقدر. لذلك عباد الله في القرآن الكريم ترد دون ماذا؟ دون ياء، تعرب على أنها هذا منصوب علامة نصبه. تفضل. يعني هو الجمع هنا خرج بك عن قضية يعني خرج بنا عن قضية القصد وعدم القصد، لأن في الإفراد يعني تقصد مفرد بعينه أو تريد أن تعمم على الجميع. لذلك حين تقول يا مسلمون فإن هذه الكلمة شائعة لما فيها من ماذا؟ لما فيها من جمع، فلا يمكن الفصل بين المقصود وغير المقصود في هذه عندما نخرج عن الإفراد. طيب عندنا الاختصاص يا إخوان من الأساليب الجميلة جدا. المراد، شوفوا يا إخوان، المراد بباب الاختصاص المراد به أحد أمرين: التقييد، وهذا يقتضي وجود ماذا؟ وجود الإطلاق، لأن التقييد هو ضد ماذا؟ ضد الإطلاق. وعندنا الأمر الثاني التعيين بمعنى التحديد. خلونا نشوف كيف يأتي أسلوب الاختصاص. لاحظوا كما ضربت لكم مثال سابقا حين يقول نحن لا نورث. لو أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال نحن لا نورث لكانت نحن هذه يصح أن تحمل على أنه يقصد بها صلى الله عليه وسلم ماذا؟ نفسه، وأنه عبر عن نفسه بنحن من باب تعظيمها وتستحق التعظيم. ممتاز. قد يكون أراد بنحن يقصد مطلق المسلمين ولا لا؟ قد يكون مطلق العرب، قد يكون أراد قريش، قد يكون أراد بني ماذا؟ بني هاشم. إذن هذه تدل على أن هذه الكلمة كلمة ماذا؟ كلمة مطلقة. فلما أراد أن يبين صلى الله عليه وسلم هو الفصيح قال نحن الأنبياء، نحن معشر الأنبياء لا نورث. إذن الآن لو أتيت إلى هذه الجملة نحن لا نورث، نحن مبتدأ ولا نورث ماذا؟ خبر. لذلك معشر الأنبياء ستكون مفعول به لفعل محذوف وجوبا تقديره ماذا؟ نحن أخص أو نحن أعني معاشر الأنبياء لا نورث. هذا المعنى كانت العرب تجيز التعبير عنه بالنداء، تعبر عنه بالنداء، وهذه لا زالت موجودة حتى الآن، وسمعتها من أبي وقراني رحمه الله آلاف المرات. فيقول ثم رحنا حن يا لفلان، حن يا لفلان. إذن يا لفلان هذه عبارة عن ماذا؟ عبارة عن تخصيص. فهذا الاختصاص يأتي على سبيل ماذا؟ سبيل النداء. لذلك ذكروا عن العرب أن كان أحد العرب يدعو ويقول اللهم ارحمنا أيتها العصابة، يقصد نحن العصابة اللي جو فيه الخمسة والمجموعة، اللهم ارحمنا أيتها العصابة يعني. وسمعت آلاف المرات كبار السن يتكلمون، واحد يسرد القصة ولكن طالت السالفة والسامع مع الدري من هم المقصودين، فيقول أنت يمن، يعني اللي ذهب هذا أنت يمن، فيقول فلان أعني وأخص ماذا؟ فلان. فهذا هو الأسلوب الأول، وهو أسلوب تقييد ماذا؟ تقييد الإطلاق. الأمر الثاني التعيين أو
لاحظوا معي الآن امرأته مبتلى. الله سبحانه وتعالى يريد أن يخبرنا عن امرأة هذه بأنها ماذا؟ بأنها أبدا ما ليس مرادا. يقول على أنها كانت تحمل خطر، هذا هو الخبر الذي يريد أن يخبرنا به، ولا يريد أن يخبرنا بأن في جيدها حبل من مسد. إذن هذا هو الخبر، ولكن من باب التقريع والذم والتهديد. تقول شوف لا زالت مستخدمة الآن. يجي واحد يقول والله أنا لا أضربك، أنت اللي سويت كذا كذا، أنت اللي سويت كذا، وخلاص أقسم يضرب. ما فائدة أنت اللي فعلت كذا وكذا وكذا؟ إذا في جيدها حبل من مسد. حمالة الحطب أخص وأعني، أخص وأعني حمالة الحطب. لذلك حمالة هذه ستصبح ماذا؟ المراد به هنا مفعول به الفعل تقديرها خص. هل المراد تقييد إطلاق أو تعيين وتحديد على سبيل الذم؟ تعيين وتحديد على سبيل الذم. لاحظوا معي التعيين والتحديد على سبيل المدح في قول الله تعالى. حاول أنا أشرح المنشد بحاول تذكر الآية: والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة. قبلها ماذا؟ الراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. ممتاز. والمؤمنون شهر عند الله، والمؤمنون يؤمنون بما أرسل إليك وما أرسل من قبلك. والمقيمين الصلاة ماذا؟ والمؤتون الزكاة. لاحظوا معي مرفوع. إذا لو أنه أراد العطف لقال ماذا؟ والمقيمين الصلاة، ثم قال والمؤتون الزكاة، فرجع إلى ماذا؟ فرجع إلى ماذا؟ إلى الرفع لأنها معطوفة هنا. لماذا خص المقيمين الصلاة؟ يقول هذول كلهم يشتركون في شيء، وهو أنهم يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. هذول كلهم يؤمنون بهذا. وأخص المقيمين الصلاة، وأخص المقيمين الصلاة. لذلك تقول المجتهدون في الفصل أو الأوائل في الفصل محمد وخالد وعليا وسالم. نفهم خلاص العربي يفهم من علي هذا أنه غير البقية، مخصوص بماذا؟ مخصوص بالمدح، مخصوص بالمدح. لذلك تقطع التبعية وتقول وأخص محمدا وأخص عليا. لذلك لاحظوا معي أن المقيمين ستصبح مفعول به الفعل المحذوف تقديره ما؟ وأعني وأخص وأمدح، وأمدح وأفرد بالذكر المقيمين الصلاة. وهذا فيه ملمح يعني من الملامح مع الأدلة الأخرى الكثيرة على أهمية إقامة الصلاة والحفاظ عليها. فهذا الباب من أبواب الأساليب الراقية، الأساليب الراقية في التعبير العربي التي استخدمها القرآن الكريم. ويحسن للمنشئ سواء منشئ الخطبة أو منشئ المقالة أو منشئ القصيدة أن يتعامل مع مثل هذه الأساليب، ومعرفتها مهمة جدا جدا جدا. طبعا للأسف الشديد إني رأيت وقابلت ورددت على من يعد مثل هذه الأمور لحنا في كتاب الله تعالى، وهذا من أعظم الخطر يعني، ومن الأمور التي أثيرت أن يأتي واحد ضعيف أساسا، ضعيف في العربية ولم يتعب نفسه في دراسة ما كتبه العلماء عنها، ثم يكون عنده كلمتين ثلاث ويبدأ يتكلم في ماذا؟ يتكلم في الأمور الكبار. لذلك ذكر من علامات آخر الزمان أن ينطق ماذا؟ الرواء أو على ملاهيه، وليس له في العلم، ثم يأتي يتكلم في العلم. يقول لك القرآن فيه لحن، ليش فيه لحن؟ قال لك يقول المؤمنون وبعدين يقول المقيمين، المفروض يقول المقيمون. وهذه من الأمور التي أثارها مجموعة من المستشرقين منهم بالقسطاس الغير
والتي عملها المستشرقون للأسف الشديد أنها راح تستنسخ عندنا الآن، يعني وقعت فيه. لذلك كل الأمور التي نتجادل حولها الآن موجودة، كانت موجودة في صراع مرير، في حتى مسألة اللبس. يعني تكلموا هنا عن اللبس وقضية أنه الشباب عندنا أصبحت العورة عندهم ليست من الثوابت، وإنما أصبحت من المتحولات هنا عندنا. لذلك رضي كثير من الشباب أن يلبس لبسا واضح، لم تعد العورة من الثوابت التي يجب أن تستر. هذه حقيقة وافتراء، حقيقة. الصراع حتى على الملابس وصل إلى المحاكم في مصر بين تيارين، تيار يقول نلبس الطربوش العثماني هذاك الأحمر، وتيار يقول لا نلبس هذا اللي له مظلة هكذا. وتكلمت الصحافة وصراع تيارات موجود كلها في الاتجاهات الوطنية. أقرأوا فقط الاتجاهات الوطنية الدكتور محمد حسين سترون العجب، إلى درجة أن من ينتصر هذا نلبس هذا، خلي شبابنا يلبسون هذا، ينتصر القبوع العثماني يقول هذاك يرد على السجود، يعني حتى أدخلوا الدين بهذا الصراع. وكانت الصحابة المصرية في ذلك الوقت مشغولة بمثل هذه القضايا، قضايا حجاب المرأة وقضية لباس كذا، يعني قضايا مشابهة جدا للقضايا التي قرأتم هذا الكتاب ستستفيدون كثيرا إن شاء الله تعالى. هذا باب الاختصاص. بقي عندنا الإغراء والتحديد. طبعا في سؤال مهم هنا، لماذا يحدث الفعل؟ لماذا يحدث الفعل؟ لأن الاختصاص هنا عارض لتقييد غيره، ولا مقصود في نفسه، عارض لتقييد ماذا؟ لتقييد غيره، فهو يأتي في داخل جملة. فهذا من مقامات الاختصار وحذف الفعل، يعني يجب لأنه لا داعي لذكره ويفهم هذا، يفهم العربي المراد مباشرة. عندنا شوف التحديد. المراد بالتحديد، لاحظوا أن الأساليب تأتي بهذا الشكل، إما أن تأتي بإياك تحذر، فتقول إياك ترك الصلاة، ويجوز إياك وترك الصلاة، ويجوز أن تأتي بالمحذر منه مباشرة، كأن تقول الباب أو الباب لواحد يدع العابر وفي حرام، تقول الباب بهذا الشكل. فهذه كلها أساليب ماذا؟ أساليب تحديد، كلها أساليب تحديد. من الطرائف التي وقعت أمامي في سوق الغنم في الناص، في واحد من راكب في هايلوكس حط غنم اشترى خروف حطه في الصندوق ويرجع، وهنا المكان الذي يباع فيه الغنم تحته براحة ثانية يباع فيها الاسمنت، وبينها يمكن مسافة مترين، فراجع رقص ما درى فيه يعني. وفي واحد في الدورية واقف من العسكر وأنا والله موجود، فهو يبغى يحذره وما عنده في وقته في الدورية، فذكر الميكروفون هذا حق الدورية يقول لا سقط الرجل غنم أسفل، يعني ما أدري وسيلة أنه يحذر له. هذا يسمونه التحذير، يسمونه التحذير. هذا الأسلوب واضح. فيقولون الباب طبعا يحذف الفعل ومعنى الفاعل، فنعرف الباب مباشرة مفعول به الفعل المحذوف، تقديره ماذا؟ تقديره لاحظوا إياك وترك الصلاة، هذه التي حاول العلماء يعني أن يعربوها. طبعا الإعراب ما عندنا فيه مشكلة. إياك ستكون في محل نصب مفعول به لفعل المحذوف، ترك ستكون مفعول به لفعل المحذوف، وأيضا إياك هنا وترك هنا. وإنما اختلف العلماء كيف نقدر هذه الأفعال، كيف يمكن تصور الأصل. تصور الأصل إياك وترك الصلاة، إياك والكسل، وطبعا أتوا بهذه الأساليب من كلام العرب. فإياك المراءة،
ترك مفعول به منصوب على سبيل ماذا؟ التحديد. وأيضا إياك وترك الصلاة إلا أنها تصبح جملة معطوفة على جملة، فستصبح أحذرك واحذر ترك الصلاة، أو أنبهك احذر ترك الصلاة إلى آخره. هي يعني مسائل تقريبية اختلفوا في تقديرها على وجوه كثيرة. لذلك حين تدرس باب التحديد تدرس في هذا الإطار أن الباب جملة فعلية. لماذا جملة فعلية؟ لأن هذا الأسلوب أسلوب تحديد، وعندنا هنا فعل محذوف وجوبا تقديره احذر بهذا الشكل، ونمثل له بأمثلة كثيرة. بقي عندنا باب الإغراء، وهو باب يعني التحف والحظ والتحديد. لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم يعني في مرضه الذي مات منه كان يقول الصلاة صلى الله عليه وسلم. لو قال الصلاة لن تروا من خبر، ولكن قال الصلاة خلاص كلكم انتم الموت. وانت الان لما تاتي ولدك الصغير تقول له الصلاة يفهم ان مرادك هنا هو ماذا؟ الإغراء. فالعلماء ينظرون على هذه العبارة على انها ماذا؟ على انها جملة فعلية، فستصبح الصلاة مفعول به لفعل ماذا؟ لفعل محذوف. تقديره اختلف العلماء في تصور تقديره، لكن اشهر التقديرات هي ماذا؟ هي الزم الصلاة يعني من باب تقريب هذا المعنى، وهو معنى الإغراء، وهو أن يغريه عن طريق التكرار بهذا الشكل، فيقول الصلاة وما ملكت أيمانكم، فستصبح الصلاة من باب الإغراء. ما ملكت أيمانكم بمعنى وضعوا واحفظوا ما ملكت أيمانكم. فمسألة التقدير مسألة يعني تختلف من عام إلى آخر، ولكن المقصود في الأخير ماذا؟ المقصود في الأخير واحد، وهو الدلالة على هذا المعنى العام، وهو معنى ماذا؟ وهو معنى الإغراء. كما ترون هذه الأبواب الأربعة بها يتم الحديث عن ماذا؟ يتم الحديث عن الجمل. أعيد وأذكركم الآن. نعم. إياك ترك الصلاة. عندي سؤال الأول إياك ترك الصلاة والصلاة. طيب. إياك يقول مفعول به فعل محذوف تقديره أحذر، صح؟ نعم. طيب ترك الصلاة مفعول به فعل محذوف تقديره. أيوة يمكن أن قلت لك يمكن أن تقدر. لا كنت كتبت هنا بعضهم يقدرها أحذرك باعد ترك الصلاة، بعضهم يحذرها يقدرها على باعد، ومنهم ابن هشام، لأن ابن هشام لا يريد أن يكرر. وهناك من العلماء من كرر قال أحذرك احذر ترك الصلاة، فيقدرها باحذر أيضا. وإنما نوع ابن هشام لأن باعد بمعنى أترك ترك الصلاة إلى آخره. طيب الصلاة الأولى مفعول به فعل محذوف تقديره إلزم. مفعول به هذا عندي أنا قلت لكم أني أشرح هنا على الأوجه المختارة ولا أخوض في المسائل الخلافية. المفعول به الفعل المحذوف تقديره إلزم، لأن هذا أنسب لمقام الإغراء، ولا ما أنسب لمقام الإغراء، ثم يكون التأكيد لكامل الجملة وليس لكلمة مفردة. إعرابها واحد. نعم. إعرابها واحد. إياك ترك الصلاة مفعول به لفعل به تقدير إلزم الصلاة. هذا تصور العلماء، وليس إلزم الصلاة ثم أكد الصلاة، لأن التأكيد هنا لا معنى له، وإنما يقول إلزم الصلاة ثم يؤكد هذه الجملة فيقول إلزم الصلاة مرة أخرى، ثم حذفنا إلزم من هنا حذفنا إلزم من هنا، فتكون مفعول به. لذلك هنا يقولون هناك فرق بين تفسير المعنى وبين تقدير الإعراب. المعنى مفهوم، نحن نحاول في تقدير الإعراب أن نقرب هذا المعنى إلى ذهن الطالب أو الطالب. طيب
الشرط هي تجمع بين جملتين من هذه الجمل، تربط بينها. لاحظ حافظت على الصلاة، إنك موفق. الآن هذه جملة وهذه جملة ليس بينها رابط، ولكن أداة الشرط تركب الجملتين فيرتبطان، تصبح واحدة منهم مقدمة والثانية نتيجة، الأولى مقدمة والثانية نتيجة. لذلك تقول إن حافظت على الصلاة فإنك موفق. لذلك يربطون الآن بين أداة الشرط، يقولون الجواب، هل الجواب يحتاج إلى فاء أو لا يحتاج إلى فاء؟ لذلك لاحظوا معي، لو بدل إنك موفق قلت كنت موفقا، ستصبح الآن إن حافظت على الصلاة كنت موفقا. ما الذي جعل الجملتين كأنها جملة واحدة؟ هو أداة ماذا؟ الشرط التي ركبتهما، فجعلت إحداهما مقدمة والثانية نتيجة. هذه لها درس مستقل إن شاء الله تعالى. لكن المفترض فيك الآن أن أي نص تستطيع أن تقسمها إلى ماذا؟ إلى الجمل، وأن تحدد الوظائف الرئيسة داخل كل جملة، وأن تعلم أن الباقي هو ماذا؟ مكملات. كيف تحدد هذه المكملات؟ هو الدرس القادم بعد الاختبارات إن شاء الله تعالى. في الفترة المتبقية بيننا وبين الأذان نريد أن نجري بعض التطبيقات كما كنا نفعل في كل مرة.
كتب هند، كتب هند، من الذي كتب؟ إذا هند فاعل. طيب هل نقول كتب هند ولا نقول كتبت؟ طيب هل التاء عبرت عن فاعل ولا هند هو الفاعل؟ هند هو الفاعل. إذا ما هدفي من الاتيان بالتاء؟ هو التعبير عن تأنيث الفاعل وليس عن الفاعل، هو تعبير عن تأنيث الفاعل. إذا التاء وأنا هذا الكلام المفروض اللي ما عاد نتكلم فيه أبدا، لأن من ذكريات الماضي المرحلة الأولى لما وضعنا التاء وقسمناها أن التاء تنقسم باسم وإلى حرف الاسم المشترك، وقلنا أن المشترك هي التاء التي للتأنيث. لذلك التاء هنا ماذا؟ التاء للتأنيث والفاعل ضمير مستتر جواز تقديره هي. طيب تزاور عن كهفهم ذات اليمين، الجملة ما نوعها؟ فعلي. ممتاز. إذا المطلوب الآن في الجملة الفعلية هو محدد الفعل والفاعل. وين الفعل؟ طيب والفاعل؟ طيب هل تمت الجملة هنا؟ تزاور عن كهفهم ذات اليمين، عن كهف ذات اليمين، هذه كلها ماذا؟ مكملات. هذه كلها مكملات. الجملة الفعلية تزاور، تزاور. طيب عن كهف ذات اليمين هي مكملة لهذه الجملة الفعلية لذكر ماذا؟ لذكر تفصيلاتها ليس نعرفها إن شاء الله تعالى. ممتاز. إذا ضربت تطريقه ذات الشمال كالجملتين السابقتين تماما. نعم. يعني إذا قلت تزاور فلان أو تغافل فلان، هل تحتاج هذا الحدث يحتاج إلى مفعول به؟ إيه لازم. لا أخذ تحتاج إلى مفعول به لأنها تحتاج إلى آخر ومأخوذ. لكن تزاور بمعنى تجاهل تحتاج إلى فاعل حتى يحدث هذا الحدث. ممتاز. طيب وهم في فجوة منه، ما نوع الجملة؟ اسمية، منسوخ ولا مجرد؟ مجرد. إذا سأفكر في ماذا؟ ظواهر رئيسية، مبتدأ وخبر. وين المبتدأ؟ هم. الخبر في فجوة. طيب هل في فجوة جملة ولا شبه جملة؟ شبه جملة، ليست جملة. هم في فجوة. ممتاز. طيب ذلك من آيات الله، ما نوع الجملة؟ مجرد هذا منسوخة. إذا سأحتاج إلى مبتدأ. وين المبتدأ؟ ذلك. وين الخبر؟ من آيات الله. إذا مفتاح الإعراب هو تحديد نوع الجملة وتحديد نوع الجملة، لأنك إذا حددت نوع الجملة تتحدد الوظائف في ذهنك، الوظائف الرئيسية. إذا عرفت الوظائف الرئيسية تبدأ تعرف المكملات كما سترون إن شاء الله تعالى. ذلك من آيات الله. طيب من يهد الله فهو المهتد، هذه جملة شرطية مركبة. من يهد الله فهو المهتد، لكنها مركبة من جملتين من الجمل التي عرفناها. قضية التركيب هذه ستأتي في الدرس القادم إن شاء الله تعالى، لكن خلونا في يهد الله. من يهد الله، يهد الله فعلية ولا اسمية؟ فعلية. وين الفعل؟ يهدي. ممتاز. والفاعل؟ ممتاز. طيب وين المفعول به؟ لأن عندنا هادي ومهدي.
مبتدا وخبر. والمبتدا هو، والخبر ربط بين يهدي الله وهو المهتدي بأداة الشرط ماذا؟ من يهدي الله فهو المهتدي. طبعا ستلاحظون إن شاء الله تعالى حين نحدثكم عن الجمل المركبة اللي هي جملة الشرط وجملة الاستفهام، أن النتيجة قد تأتي بغير فاء وقد تأتي بفاء، وسنعرف متى تأتي بفاء ومتى تأتي بغير فاء. فهو المهتدي. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ممتاز. أيضا هذه جملة مركبة ولا غير مركبة؟ مركبة. بحكم أنها مركبة من كلمة من جملتين سنتحدث عن هذه الجملة التفصيلية. الجملة الأولى اللي هي الشرط يضلل. يضلل ما نوع الجملة؟ فعلية. وين الفعل؟ والفاعل؟ الله، بس هل فيها الله ولا هو يعود على لفظ الجلالة؟ هو. إذ يضلل هو يعود على لفظ الجلالة. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل هو يعود على لفظ الجلالة. ممتاز. والفاعل ضمير مستتر تقديره هو يعود على لفظ الجلالة. يعني تبين العود. طيب، لن تجد له وليا مرشدا. ما نوع الجملة؟ فعلية. لن هذه محتسبة في تحديد نوع الجملة. هي أداة ماذا؟ المرحلة الأولى أداة نصب. ممتاز. طيب، إذن الفعل وين الفعل؟ تجد. وين الفاعل؟ أنت. طيب، وين المفعول؟ لاحظ الكتاب. وين المفعول؟ اللي هو الموجود. ولي. لن تجد وليا. طيب، الآن اكتملت أركان الجملة ولا ما اكتملت؟ لن تجد وليا. طيب، في مكملات ولا ما في مكملات؟ إيش هي المكملات؟ بس مرشدة